جانا واحد خبل في مجلس الشيخ يقول عندي لغز واللي يحله حلالي كل له. عاد عنده حلال ما شاء الله تبارك الله. طيب وش هو لغزة؟ وش يقول؟ والله لغز غريب. يقول أسألك عن ضي القمر وشلون نوره. لا جيت باكر مجلس الشيخ قل له مثل السمك دون البحر شلون عايش. أنت متأكدة هذا حله؟ اي والله اني متأكدة. أجل بكرة بروح للشيخ وأعلمه. الذكرى يزيد التساعة حزين من جدي وضايق ومخنوق. يا لجودي، اللغز اللي تقوله أسألك عن ضي القمر وشلون نوره. ايه الله الله. أبشرك لقيت حله. وش حله؟ مثل السمك دون البحر وشلون عايش. عز الله انك جبتها، ومالي وحلالي كله لك. سلمي على نوره.